الحقونا احنا بنموت. استغاثات أطلقها عدد من أهالي أسوان خلال الأيام الماضية بعد ظهور مرض غامض تسبب في إصابة عدد من المواطنين بنزلات معوية حادة وأسفرت عن وفاة 6 حالات حسب قولهم. استيقظ أهل أسوان على كابوس جديد، مرض غامض ينتشر بسرعة ويثير الذعر بين الأهالي. فما هو هذا المرض وكيف تسعى الحكومة لمواجهته؟ تعالوا لنتعرف معا ما يحدث في أسوان وكيف تتحرك السلطات والفرق الطبية لمواجهة هذا المرض الغير معروف إلى الآن. رصدت السلطات حالات إعياء ونزلات معوية بمناطق مختلفة في أبو الريش ودروة بأسوان، وكذلك حالات أخرى مصابة بغثيان وقيء. وتحركت فرق طبية إلى المستشفيات ومحطات المياه للوقوف على الأسباب الحقيقية وفحص العينات. كما قررت السلطات شن حملات على المطاعم والأسواق لمتابعة جودة وصلاحية الأطعمة والمشروبات. وكشفت مصادر أيضا أنه تم إرسال فرق طبية مركزية متخصصة من وزارة الصحة وأخرى فنية من الشركة القابضة لمياه الشرب والصرف الصحي لتفقد محطات ومرشحات وخطوط مياه الشرب بهذه المناطق، مؤكدا أن فحص العينات من المحطات والمنازل أثبت أن مياه الشرب سليمة وليست السبب في إصابة هذه الحالات. وفي سياق آخر تحركت السلطات لمعرفة إذا كان سبب الإصابات من الفيروسات المرضية أو تناول الأطعمة أو المشروبات الملوثة. وأعلنت وزارة الصحة أن الدكتور خالد عبد الغفار نائب رئيس الوزراء ووزير الصحة وجه بإرسال فريق مركزي من قطاع الطب الوقائي إلى المحافظة، حيث توصلت الدلائل الأولية التي رصدها الفريق إلى معلومات أخرى لكنها لم تحل اللغز. وذكرت الوزارة أنه وبمراجعة سجلات المستشفيات التي ترددت عليها الحالات المرضية، وهي مستشفيات المسلة والصداقة وأسوان الجامعي، تلاحظ أنه حتى مساء يوم الأربعاء الماضي تردد عدد من المصابين إلى المستشفى بأعراض نزلات معوية، مضيفة أنه تم حجز 63 مصابا منهم في المستشفيات، ولم تستدعي حالة بقية المرضى الحجز بالمستشفيات، ولذلك تم إعطاؤهم العلاج المناسب والتوصية باستكمال علاجهم بالمنازل. وتابعت الوزارة أن فحص عينات المحطة الأولى في منطقة بحري ثبت مطابقتها للمواصفات القياسية وعدم وجود أي تغير ميكروبيولوجي أو كيميائي فيها. نسأل الله أن يشفي كل مريض وأن يحفظ بلادنا من كل سوء. بنشكركم جميعا وما تنسوش لايك للفيديو واشتراك للقناة.